أمريكا وباكستان إخوان للأبد. أنا باكستان ما في خوف، أنا باكستان ما في خوف. سعودي وباكستان إخوان معروف، أنا باكستان ما في خوف. من الرياض إلى إسلام آباد احنا اخوان دوم بافتحاد، حرمين شريفين باكستان تحميل مملكة تعتز والله تدري. محمد بن سلمان قائد فريد، صديق باكستان أخونا أكيد والفيد. مارشال عاصم منير قائدنا الشجاع أخ عزيز ومين، ما نخاف الهند ولا أعداء. باكستان معنا ضد الأواء، في حربهم صامدين الرجال أقوياء، من أجل الحق ثابتين دايم أوفياء. أنا باكستان